هلا معلم، كرام زينة، كل عام وانت بخير ان شاء الله. اهلا وسهلا. بدي احسن. عندنا بالمعهد 4000 سيدة. حلقة. هي والدته. اهلين. كلام ما كان حسن كويس. إيه، حسن. بعدين صار ذاكرة. إيه، ذاكرة ما عندي. الماضي لا، لأنه الماضي اللي عارفه، الماضي اللي عارفه. أما في عنده بنت ولدي قبل إصابته بيعرفها، بس شافها بيعرفها. عنده ولدين بعد لا ما بيجي، ما بيعرف. مثل ما قلت لك فوق صارت ضمن تطلع. ايه ما بقدر. بيزرعوا هون حوالين الضيعة أكثر شيء بيزرعوا. والله من ناحية المنطقة بشكل عام يعني تحديدا ضيعتنا مزروعاتها فيها عندنا أرض النهر هاي بيزرعوها قمح وشيء. والله ما بعرف كيف. حسب الضيعة كم واحد؟ كم واحد؟ بيزرعوا خضروات وشغلات. من ناحية هي كان سابقا التركيز أكثر شيء على الثروة الحيوانية. الله يسلمك. حلت علينا البركة، حلت علينا البركة. الوطن اب الوطن، والله اب الوطن يا عمي. ان شاء الله ينعاد عليك وعلى هالأمة بخير. عيوب الزوز. احلى عيد بمر عليك. كل عام وانتم بخير سيد الرئيس. الله يحميكم يا رب ويحمينا اياكم. يلا كل عام وانتم بخير.